قولوا لي بالله عليكم، كل واحد يدير له calcul في راسه. كون جينا هنا راهو سكر ال route كون جت جماعه. نعم. ولكن بحول الله السميع العليم انتم تجيبوا الحقوق نتاع خوتكم اللي راهم مريحين. احنا قلنا للناس حط المحفظه نتاعك وما تروحش للعمل، ومعليش انا ما تجينيش للوقفه هذه. بس احنا الان كي نتكلم بالهاتف ونلقى زميلي في القسم، هذا شيء يحرقني. هذا ما هوش اكثر مني وطنيه ولا اكثر مني يعني مربي خير مني. هو خرجنا اجيال كما هو خرج اجيال، واحنا ما نضيعوا في الوقت يا جماعه. جماعه تاع الشبه طبي تستنى بهم جماعه باش تقولهم البرة، ويستنى فيا تلاميذ باش نقريهم. لا ما حطيتش المحفظه نتاعي عشان باش نضيع الوقت هنايا، لا حطيت المحفظه نتاعي. ولا سامحوني الاساتذه الجامعيين الدكاتره نتاعنا راهم هنايا معاكم اليوم، راهم موانسينكم. كنا نوقفوا وحدنا هنايا، يسموا فينا الاساتذه المجازين. اليوم ولله الحمد منحة الجنوب، ال prime du sud يسموها l'indemnité du sud وال prime de zone، المنطقه تعويض المنطقه الجغرافيه اللي راهي صادره في 82 في 82. ويقولوا بان منحه التعويض النوعي اللي هي ال prime du sud تديها، والتعويض النوعي اللي يسموها تاع المنطقه الجغرافيه تديها هي كذلك. يعني ان كل واحد يدي منحه الجنوب يدي ال prime de zone، يديهم جميع مع بعضهم بدون مزايدات. يا خوتي احنا ماناش داخلين في المشكله تاع الجنوب مش الجنوب، هذه حاجه تخصهم هم. احنا تخصنا اعطونا حقوقنا. واحنا الناس اللي راهم يفسروا في المراسيم التنفيذيه على اهواهم وعلى كما يحبوا هم، قالوا المرسوم التنفيذي 95 300. انتم ليس الجنوب خاطي، انتم ليس الجنوب، راه هذا ما يعنيكمش الشيء هذا. يرحم الله والديك فسر لي ترى 95 330. قال الجماعه هذا ما يدوا، قال الشيء هذا ما نقدوش نمشوه على الولايات الاخرى. لا يا سيدي، هيا نقيسوا ال température، حط ال température ترى هنا الترمومتر هنايا، حط الترمومتر هنايا في الصحراء في الواد، وحط الترمومتر في بيتنا، وشوف انا ولد المنحه تاع الامتياز المذكوره في 95 300 والمذكوره نفسها في 95 330. حط لي ترى الترمومتر وشوف ترى وين توصل درجه الحراره. لا نتحدى ناس وحاشا من جماعه الشمال، نحبوهم يحبونا، وخلونا من المزايدات تاع جنوب او شمال. لا يا عمي في الشمال وهم اخواننا، هم اخوان اولادنا واحنا اخوان اولادهم. الشمال شمال جزائري والجنوب جزائري، واحنا اخوان جزائريين، ما كان لا جنوب لا شمال. احنا كاين حاجه واحده فقط نطالبوا بها، احنا ماناش نطالبوا بحاجه جديده، احنا نطالبوا اقروا يا جماعه، روحوا على الصحافه اقروا. اذا كان نطالبوا بمراسيم جديده، احنا والله ما نطالبوا بمراسيم جديده، احنا رانا نطالبوا بتنفيذ المراسيم القديمه، هذا باش نطالبوا. احنا طبقوا لنا المراسيم نتاعنا، احنا عندنا 10 سنوات واحنا رانا نحطوا في المحافظه نتاعنا ونطلعوا هنا يا جماعه. هلا تخلوا فينا نضيعوا في الوقت، ومن بعد تفسروا في المراسيم كما تحبوا انتم. احنا طالين على الوثائق نتاعكم وعلى بالنا بالقعده نتاعكم. اعطونا الحقوق نتاعنا بارك الله فيكم. منحة الجنوب منحة السكن، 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 منحة الجنوب منحة السكن. وزايد على ذلك يا جماعة ال prime de zone، تعويض المنطقة اللي راهم تعويض المنطقة الجغرافية prime de zone اللي راهم يحسبونا فيها بال salaire de base نتاع 1989. يا حسرة.